والعالم كامل كيتكلم على الشبيه ديال ميسي ابراهيم الرباج، اللاعب ديال المنتخب الوطني المغربي الاقل من 17 سنه. الصراحة السيد كيشبه له في وجهه وكيشبه له في اللعب ديالو. السيد كويري بكل ما تعنيه الكلمة من معنى، والعالم كامل والمدربين الكبار ديال العالم كاملين كيهضروا حاليا على ابراهيم الرباج. الاخوان، السيد الكره مستحيل تاخذ له الكره من رجله، وما كرهناش محمد وهبي يجيب لنا ابراهيم الرباج، لان ميسي واللاعبه الكبار كاملين يعني كانوا كيلعبوا مع المنتخب ديالهم، يعني 16 سنة، 17 سنه، 18 سنه، وتلقاهم كيلعبوا مع المنتخب الكبير. وهذا اللاعب هذا الاخوان ابراهيم الرباج غادي يعطي اضافه للمنتخب الوطني المغربي الكبير، حيت السيد عنده في رجله الاخوان، السيد كوايري بكل ما تعنيه الكلمة من معنى الاخوان. وبحثوا على ابراهيم الرباج، انا بحثت على الاخوان وبقيت كنشاهد المباريات ديالو وكنشاهد اللعب ديالو، يعني السيد كوايري. والسيد ملي كتشوفه من بعد وكتشوف السيد الكره في رجله يعني كتقول ميسي. وداروا معاه واحد الروبورتاج الاخوان، قالوا له انت الشبيه ديال ميسي، لا في اللعب ديالك ولا في الملامح ولا في كل شيء. قال لما كرهتش انني نكون بحال ميسي، وعلاش لا نكون كثار من ميسي. السيد تايق في راسو الاخوان، واخا مازال صغير، وما كرهناش محمد وهبي يعيط من هذه الموهبة هذه، لان غادي يزيد اضافه للمنتخب الوطني المغربي كبير. وحظ موفق ابراهيم الرباج.